السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي نيميرو 5 بالنسبة لاناليز فينانسيير. كما سمعتوا معنا بدينا بالنسبة للاناليز ديال لو سي بي سي. شفنا اليو سي جي. اليو سي جي كيتقسم لجوج ديال الاقسام، الطابلو دو فورماسيون دي ريزولطا كما شفنا. واليوم ان شاء الله نشوفوا البارتي الاخرى من اليو سي جي اللي هي لي كاباسيتي دوتو فينانسمون ولا لا كاف. بالنسبة لا كاف، la CAF va désigner l'ensemble des ressources internes générées par l'entreprise dans le cadre de son activité qui permettent d'assurer son financement. يعني هما ديك لي ressources internes ديال l'entreprise، يعني داكشي اللي دخلت l'entreprise من الفلوس اللي تقدر دير به لا فينانسمون، حيث هي كتسمى القدرة على التمويل الذاتي، la capacité d'autofinancement. بالنسبة للأهداف ولا هاد la capacité d'autofinancement لاش كيصلح، اش كدير به l'entreprise. هاد la CAF بالنسبة للانتربريز دو لا كادر دو سون اكتيفيتي، الانتربريز دوا فينانسير بلوزيغ زيليمون، يعني الانتربريز خاص دير تمويل بزاف ديال الحوايج بحال الانفستيسمون. الانتربريز ملي كدير الانفستيسمون كتستثمر في الاموال، تقدر دير الانفستيسمون انطلاقا من الكاباسيتي دو فينانسمون ولا من لوتو فينانسمون ديالها، ولا ديفلوبمون ديال واحد لاكتيفيتي اللي كدير. ملي كتبغي دير واحد لا ديفلوبمون ديال واحد لاكتيفيتي كتخلص ولا كدير التمويل بلوتو فينانسمون ديالها. بالنسبه كذلك لو رومبورسمون ديال لي ديت ولا ديال لي زومبران. الانتربريز ملي كتشد واحد لومبران بالنسبه ليزابليسمون دي كريدي ولا لا بنك، كتخلص لي رومبورسمون، يعني كتخلص لو كابيتال ولي زانتيري كتخلصهم انطلاقا من لوطو فينانسمون ديالها. والبيمون كذلك ديال لي فورنيسور بالنسبه فيسكال، يعني داكشي لي زامبو ديال الدوله، وكذلك لو سوسيال بالنسبه لو ريسورس اومان ديال الانتربريز. وكذلك الكاف كتخلص به لا فيرسمون ديال لي ديفيدوند اللي هو الخلاص ديال لي زاكسيونير ولا لي اسوسي. بالنسبه للكالكول ديال لي كاباسيتي دو فينانسمون، اللي كنبغيو نحسبوا لا كاباسيتي دو فينانسمون عندنا جوج ديال لي ميثود. كاين عندنا لا ميثود اديتيف وكاين عندنا لا ميثود سوستراكتيف. بالنسبه لا ميثود اديتيف كنحسبوا لا كاباسيتي دو فينانسمون انطلاقا من لو ريزولتا نيت، يعني ا بارتير دو لو ريزولتا نيت. وعندنا كذلك لا ميثود سوستراكتيف اللي كنطلقوا من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون اللي هو لي بي او. يعني ملي كيكون عندي لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، حيت كما قلنا لو سي جي كتقسم لجوج ديال الاجزاء، الجزء الاول اللي هو لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، والجزء الثاني اللي هو لي كاباسيتي دو فينانسمون. ملي كيكون عندي واحد الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، ملي كنبغي نخدم لا ميثود اللي هي اديتيف كنطلق من لو ريزولتا نيت. ملي كنبغي نخدم بلا ميثود سوستراكتيف كنطلق من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف ولا ميثود اديتيف كنخرجوا في الاخر نفس لي ريزولطا، سواء استعملت اديتيف سواء استعملت سوستراكتيف كنخرج لا ميم ريزولطا. هنا حاجه مهمه بالنسبه لي دوتاسيون او زامورتيسمون او لو ريبريز. بالنسبه لا ميثود اديتيف كنخدموا بلي زيليمون ستابل ولا لي زيليمون دورابل، يعني بالنسبه لي دوتاسيون اللي كناخذوهم بالنسبه لا ميثود اديتيف كنستعملوا ستابل، وبالنسبه لا ميثود سوستراكتيف كنخدموا بلا سيركولون. يعني بالنسبه لا ميثود اديتيف كنخدموا ستابل، بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف كنخدموا ب سيركولون. نشوفوا دابا لا ميثود اديتيف. بالنسبه لا ميثود اديتيف كيفاش كنحسب لا كاباسيتي دو فينانسمون، كنحسبها انطلاقا من هاد الجدول. كيكون عندي في الاول كما قلنا كنطلقوا ابارتيغ دو لو ريزولطا نيت، كتكون عندي لو ريزولطا نيت. ابري كنزيد لي دوتاسيون او زامورتيسمون اي بروفيزيون، داكشي اللي هو كما قلنا سيركولون، حيت عندنا هنا داكشي اللي هو دورابل، حيت عندنا على لا ميثود اديتيف. كما قلت لكم لا ميثود اديتيف كنخدموا بالدورابل، يعني هنا اكسكلو دي دوتاسيون، لي اكسكلو يعني كنحيدو لي دوتاسيون ريلاتيف او اكتيف اي باسيف سيركولون، وكنخدموا بداكشي اللي هو دورابل. كنزيدو لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، لي دوتاسيون فينانسيير اي لي دوتاسيون نون كورونت اللي هما دورابل. كنزيدو لا في ان ا اللي هي لا فالور نيت دامورتيسمون ديال لي زيموبيلياسيون سي دي، وكنقصو لي ريبريز سور امورتيسمون اي بروفيزيون حتى هما اكسكلو لي زيليمون اللي هما سيركولون، يعني كناخذوا داكشي اللي هو دورابل ولا ستابل. وكنقصو كذلك لو ريبريز سور لي سوبفونسيون دانفستيسمون.
ابخي كنقصو كذلك البرودوي دو سيسيون دي زيموبيلياسيون. لو برودوي دي سيسيون دي زيموبيلياسيون كتعطينا لا كاف ولا الكاباسيتي دوتو فينونسمون. انا ملي كنلقاو لي كاباسيتي دوتو فينونسمون القدره على التمويل الذاتي كنلقصو منها لي ديفيدوند اللي كيجدوها لي زاسوسي كتبقى لينا لوطو فينونسمون. يعني باش ننطلق من الكاباسيتي دوتو فينونسمون لوطو فينونسمون هي لا كاباسيتي دوتو فينونسمون موان لي ديفيدوند باش تعطينا لوطو فينونسمون. هذه بالنسبه للطريقه اللي هي ولا لا ميثود اللي هي اديتيف. بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف، لا ميثود سوستراكتيف كما قلنا كنطلقوا من الاي بي او يعني ليكسيدون برود ديكسبلوطاسيون. هي هذه العلاقه ليكسيدون برود ديكسبلوطاسيون زائد لي برودوي انكيسابل موان لي شارج ديكيسابل. اشنو هو لي برودوي انكيسابل؟ يعني هما دي برودوي دخلوا لي برودوي بالنسبه للانتربريز ولكن انكيسي يعني دخلنا الفلوس. وبالنسبه لي شارج ديكيسابل هما دي شارج اللي خرجوا الفلوس، يعني كيكون شارج و الفلوس خرجوا. مثال شارج ديكيسابل شارج نون ديكيسابل. شارج ديكيسابل بحال لاشا ديال لي مارشانديز، يعني كنشريو لي مارشانديز وكنخلصوا لي فورنيسور ديالنا. مثال ديال شارج نون ديكيسابل بحال لامورتيسمون بالنسبه للانتربريز كتكون عندنا واحد لا شارج على الانتربريز ولكن ما كنخلصوش الفلوس، يعني كتسمى واحد شارج نون ديكيسابل. يعني بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف كيكون عندي الكاف هو لي بي او بلس لي شارج انكيسابل موان لي شارج ديكيسابل. كيكون عندي هاد الجدول، كيكون عندي ليكسيدون برود ديكسبلوطاسيون كنزيدو ليه لي برودوي انكيسابل اللي فيهم اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. كيكون عندي لا ريبريز ديكسبلوطاسيون اي ترانسفير دو شارج. بالنسبه هنا كيكون عندنا اكسكلو ريبريز اللي عندنا اللي فيهم لي زيليمون ستابل. يعني كما قلت لكم في لا ميثود سوستراكتيف كنخدموا بلي زيليمون اللي هما سيركولون، يعني كنحيدو داكشي اللي هو ستابل. كذلك بالنسبه لي برودوي فينانسيير كنحطوا لي برودوي فينانسيير وكنحيدو منهم اكسكلو لي ريبريز على لي زيليمون ستابل. وكيكون عندي دي برودوي نون كورونت حتى هما كنحيدو منهم داكشي اللي هو ستابل. وكذلك لي برودوي سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون. كما شفتوا معنا لا سيسيون لي برودوي سور لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون كنخدموا بهم بالنسبه لا ميثود اديتيف، ولكن بالنسبه لا ميثود سوستراكتيف كنحيدوهم من لي برودوي نون كورونت وكنقصوا منهم لي شارج ديكيسابل. بالنسبه لي شارج ديكيسابل كنحيدو شارج اوتر شارج ديكسبلوطاسيون كيكون عندك في الطابلو دو فورماسيون دي ريزولطا. كنقصوا كذلك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اللي كنحيدو منهم لي زيليمون ستابل كذلك. وكنحيدو لي شارج فينانسيير اللي كنحيدو منهم كذلك لي شارج ستابل. وكنحيدو كذلك لي شارج نون كورونت اللي كنحيدو منهم لي دوتاسيون ستابل. وكنحيدو منهم كذلك لا في ان ا سور لي زيموبيلياسيون سي دي. وكنقصوا كذلك لامبو سور لو ريزولطا. هنا كتعطينا لا كاباسيتي دو فينانسمون. بالنسبه لي كاباسيتي دو فينانسمون سواء خدمت بلا ميثود سوستراكتيف ولا خدمت بلا ميثود اديتيف كتعطينا نفس لو ريزولطا. هنا عاوتاني كنقصوا لي ديفيدوند ولا لي بينيفيس ديستريبيي لي زاكسيونير باش تعطينا لوطو فينانسمون. غنكونوا سالينا هذا لو بارتي ديال لا كاباسيتي دو فينانسمون. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا واحد ليكزيرسيس اللي فيه اليو سي جي كله. غنشوفوا ان شاء الله اليو سي جي، نشوفوا لي سي بي سي ونخرجوا منه طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا ونخرجوا ان شاء الله لو كاف. بون كوراج، ما تنساوش ديروا ابوني للشين وبارطاجيو مع اصحابكم وديروا جيم الفيديو. بون كوراج، الله يعاون.